شكو ماكو؟ اشتاقيت لكم. واخيرا رجعت بيتي بعد غياب 6 شهور. انتم ما متخيلون، ما متخيلون شنو، ما متخيلين ايش قد شعور حلو انه واحد يرجع بيته، اغراضه، غرفته، يعني كل شي بالبيت غير صراحة. بس هذا لا يعني انها كانت كلش سفرة موفقة. تونست بيها الحمد لله، سوينا شغل كلش حلو. والأردن صراحة كلش عزت علي. البارحة من سافرت يعني كلش ضجت. حبيت عمان، حبيت ناسها، كانوا كلش رحوبين ومضيافين وعسل صراحة. راح توحشني، بس إن شاء الله إلي زيارات حتكون هواية بعمان، صار عندي أصدقاء هواية بيها. وبس والله حبيت أسلم عليكم. شكو ماكو؟